الله يسعد لي صباحك يا رايقة يا احلى ام في العالم كلياتها. صباح الخيرات بنتي، خير اللهم اجعله خير، ليش هالكولكه هي كلياتها؟ لا ماما ما بدي شيء، بس كنت اسالك سؤال. تفضلي يا بنتي اسالي. الله كل الناس تحكي عن الابراج، بس انا حابة اعرف شو هو برجي. بحكي لك برجك. انت يا بنتي ولدتي بعام 1905 وابراهيم، وبرجك برج البسة. هلا انا برجي برج البسة، عم بقول لحالي ليش بخرمش وشريرة. واهم صفاتك يا بنتي انك حلوة و cute ونفس الوقت شريرة وبتخرمشي. طيب ماما ليش هيك الابراج كلها ابراج حيوانات، شي اسد وشي كلب وشي تيس وشي جدي؟ سؤالك يا بنتي حلو وجميل وراح اجاوبك عليه. ليش الابراج كلها ابراج حيوانات؟ لانه الحيوانات فيهم صفات احسن من البشر. والله يا ماما انك خطيرة وفهيمة، بربي قنعتيني، اقتنعت منك انا. عليه الحيوانات ما بتاكل بعضها، بس البشر بياكلوا بعضهم، عرفتي؟ طلع برجي برج البسة، مياو يا حبيب قلبي انا. طلعت انا بسة، ايش فيها؟ بالعكس البسة حلو cute، اي والله cute.